ياسمين صبري في العربية دي. ايه ده؟ بعت لي الفيديو. استنى اقول لها عايزين نتصور معاك. اتقل قلم. سمع. اتقل قلم اوعى. عايز انت بس قول لي وانا صوره بس. انت عايز تصور معايا بس. رسم ياسمين صبري في العربية دي. ايه ده؟ بعت لي الفيديو. استنى اقول لها عايزين نتصور معاك. اتقل قلم. سمع. اتقل قلم اوعى. عايز انت بس قول لي وانا صوره بس. انت بعتولي. طيب عايز تصور معايا بس.